السلام عليكم، معكم رجعتكم في حلقة جديدة من حلقة data pack، ومعي اساطير. يا شباب وينكم؟ اهلا وسهلا، معنا الاسطورة دياب والاسطوره Just Gamer الكاراتيه. اليوم يا شباب باذن الله راح نتضارب مع Herobrine. Herobrine مو ب Herobrine اللي انتم شفتوه عند دياب، وايضا Herobrine واحد مسويه وتوه جديد، فراح نتضارب معه وان شاء الله نقدر عليه. ويا شباب انا تضاربت معه وكان جدا اسطوري وكان قوي مرة. هل تقدرون يا شباب؟ ان شاء الله ما يبقى اليسار برضو. شوفوا يا شباب، الله يرحم والديكم، ما نبي نندعس تصوير. ازهلني ازهلني. ايش رايكم نسوي تحدي اللي اكثر واحد يموت يسوي شيء؟ نطالع في Just Gamer، عرفت، لانه هو اللي بيموت. طيب يا شباب، جهزنا احنا اشياء عشان نسرع التصوير. هنا في pickaxe ات، راح ننزل لمدة 20 دقيقة على ال caving ونحاول نجيب موارد، واللي ما يجيب diamond يكون ناقصه، راح يكون يعني ما راح نساعده ولا شيء، راح يتضارب مع Herobrine باغراض اللي جابها من الكهف، ما راح نساعد اي احد. وهنا في آلة تطوير راح نطور باذن الله على level 30، وهنا جرى حطينا XP عشان نقدر نطور و anvil. فيلا يا شباب جاهزين ننزل caving؟ لحظة لحظة، اصبر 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 اصبر، ما دخل مرة جيت صورت معك انا والله زمان يا شباب. 20,000 like، 20,000 like عشان من زمان ما صورت like يا شباب، زمان ما صورت معك. ترى الفترة الأخيرة صاير أصور لحالي، فالحين إذا تبون مع الشباب يا شباب فحطوا like. أيوه، وضبطونا في الحلقة هذه، وأيضا قنوات الشباب موجودة في ال description. عادل، ها بدل الوقت، يلا يلا let's go let's go let's go، يلا يلا. هي بيت النجار، بيت النجار، مدري الحداد وينه؟ في iron golem. اي كني سمعته، كني سمعته. هذا شوف شوف شوف، هذا وراك، شوف القروي وراك هذا. ايوه عارفين الحركات دي، عارفين. دقيقة دقيقة، شلون نذبحه؟ والله يا شباب data pack ترى ما العب كثير data pack، فهم معرقين وعارفين نظام ال data pack. عادل حق ال iron golem، ال iron golem، ال iron golem حقي عادل، اتركه. ما عليك، نتقاسم نتقاسم انا واخوك، نتقاسم نتقاسم نتقاسم. حبات يعطينا. ترى مو بزين ال iron golem الايام. ابلع ابلع يا رجال، هذا ما يموت ما يموت. 4 حبات خلاص ذي بمسك حبتين عشان تساعدنا، و Just Game نسحب عليه. لا لا لا، امسك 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 امسك، سوي لك bucket انت، اعطيني اياهم، شو فيهم حبتين انا. يا رجال انت بتموت، خذ ال bucket انت، خذ ال bucket انت. من بيموت؟ انت. اي انت بدياب، انت بتموت يا عيال، في وقت، الله يرحم والديكم. اي صح. يا عيال دقيقة، احنا الاستراتيجية اللي بنمشي عليها وش هي؟ استراتيجية نجيب في ال armor diamond، okay؟ ايه، ونحتاج bow، ضروري ضروري يكون في bow، يعني نلاقي من shaft اللي ال spider، لازم طيب. عندنا bow، بدون bow ايش رايكم؟ لازم يكون infinity. ابلع. Infinity عاد والله صعبة، والله ما عليك ما عليك، ما عليك، زهلني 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 والله صعبة يا شباب. ترى ال infinity ال bow ترى ما جربته مع ال Herobrine، فما ادري هل بيزبط ولا بيكون نفس التنين ما ينضرب، ما ادري شلون، والله ما ادري. زي ال wither boss اتوقع ما يدمجوا ال bow. ايه باقي 17 دقيقة يا رجال، شكلي بنزل caving الحين. والله معليش ما في وقت ولا شيء، عندنا هنا على التطوير عندنا كل شيء، فالمفترض اني اخذ مويه وراح انزل على السريع. يعني الحين ما نساعد بعض صح؟ ما نساعد بعض من ناحية الدروع والسيوف، هذه الاشياء ما راح نساعد بعض، كل واحد يجيب الخسران يتعاقب. تبون اللي فايزين هم اللي يفكرون في العقاب. yep yep yep، يا رب Just Gamer يخسر، والله يعدي لك عقاب Just. انا ناوي على الافلون حقته. يبيك تمشي 220 قدام ساعة. هذا عقابك. هذا عذاب، هذا عذاب نفس. اي انا شفت تحت جالس اتشعر، اطلع برا كذا. nice، انا نزلت ولا لقيت caving. Nice شباب، شكلنا بنغير قانون نخلي نقدر نساعد بعض، ايش رايكم؟ ايش رايكم؟ لا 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 لا. طبعا يا شباب ال pickaxe عندنا efficiency في fortune 3 و unbreaking 3 عشان يكون نقدر نجيب diamond اسرع، لانه 20 دقيقة ما يكفي، فعشان كذا ضفنا ال fortune 3. اوه diamond. Nice الحظ. Nice. انا اقول نتساعد يا شباب. ايش رايكم نتساعد يا شباب؟ والله معليش. لقى diamond، لقى diamond الوسخ ذياب. كم لقيت انت عدد حبه؟ 15. انت كم؟ 20. طيب شكلك كم حبه لقيت انت؟ 8 فين؟ ول تهبل. اي والله 8. هي دقيقة، جيبوا diamond زيادة، جيبوا diamond زيادة عشان ندمج درعين مع بعض، عشان يكون تطويرات مرة أسطورية، لأن ترى Herobrine زي ما قلت لكم قوي. السيف انا والله من ناحية ال armor كلهم protection IV ابي. 1 hour later. ان شاء الله ما اموت. مجموعة diamond واحدة بس، والله يا عندي خطة يا عادل رهيبة، صدقني راح تعجبك. خليني الاقي diamond. Diamond خيرا خيرا على البركة. كم حبة؟ جنب بعض في ال armor الحين وثبتت حبة. 22 diamond. قايل لك قايل لك. وش بنت 9 ذي يا شباب؟ علمونا كلمات ذي الجديدة. هاي شباب. من diamond كيف حالكم؟ مقطع شكل diamond غشاش جاي عند gravel، يوم كسرته طاح لي gravel. 24 من 15 ل 24 سلامات، مفترض يكون وصلت 30. باقي لك 4 حبات اصلا الحين عشان اللي هو تضمن السيف. السيف هو اللي نكبه ترى. انا بسوي سيفين، ابي اضمن ال sharp IV. طبعا يا شباب اضفنا اللي هو keep inventory عشان يعني ما ننجلد ونرجع، لان عارفين احنا بننجلد من هيروبراين، فما نبي نقعد ندور اغراضنا ويضيع وقت وما ادري وشو. يا اخي انا ترى ما اعرف التقايض مع القرويين، سالفة اني اجيب شيء واحطه عنده هذه للحين ما عرفتها، فلازم نتعلم. diamond اسحب على ام السالفة الحين، ركز على ال diamond. اوه ما ينشاف كذاب جز جيمر صار صديقي. ما ينشاف والله. ايوه دقيقة حلو شباب، بالله على احداثيات. فجر creeper والله لا ينكب العدو يا جس. جست جيمر احداثيات الله يرحم والديك. كان يغدر الكلب. يا عيال تدرون كم معي diamond؟ كم؟ 37. ضمنت لي والمستقبل بعد. انا معي 29 خلاص ضمنت مستقبل. الحين نروح الخطة باء، الحين خطة باء على طول. احنا نبي ادوات حقت تبقيس، نبي bow، نبي potion ات. وش كذا خوينا اللي بيلمنا في ال bow يا ما بص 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 لقيت بتشعب حق دقيقة. تكفى يا جست، طلبتك يا جست، انت ملنا الوحيد. هذا حاطين keep inventory، يو تخيل بدون كان جست قام الحين قاعد سوينا له kick ورحنا انا وياك ضربنا مع صوت واحد يكسر عندي. مين؟ هذا انا جست جيمر. هلا والله ترى حولنا دقيقة بموت. جست بسري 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 والله قلب نص. ها جست وين ما شافت؟ خبره. ايه انت فجرتك ب creeper. ايه بجنبي حتى انت. اجل من شاف جنبنا. دقيقة جايك دور ذياب من شافت بسرعة بسرعة. كم باقي؟ باقي وقت، اصبر دقيقة خلنا اخطي. انا اسوي لي سيف diamond. باقي 7 دقائق. 7 دقائق chest. ايه chest وين؟ من هنا تعال تعال تعال. وخر شوي. مستعجلين معليش. اجل اجل اجل. انتبه من ال creeper الله يرحم والديك. دقيقة nice. امحط جست، الله عليك جست والله اسطورة. امشي امشي امشي. صوت في ال armor diamond انا. جست ايش قاعد تسوي؟ اوه لا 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 جست لا. اي جست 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 الله ينكبك. طيب افزع لي spider اذبح عشان string. ما لقيت ال mineshaft. ما ادري قاعد يدور بي. قاعد امشي قاعد امشي. والله شكله بيجيب فينا العيد والله. بيت ابليسك. كمل كمل تعال تعال تعال. امشي امشي. شوف كم باقي. باقي 6 دقائق يا اخوان. والله شكلها هبل بجست. من هنا من هنا من هنا. nice كفو. يمين ولا يسار؟ لا يسار يسار هنا. راح نذر كي ذياب. تكفى جيب string، نبي strength ات. ما ابي strength، ابي اتقايض مع ذوليك يعطوني fire resistant. طيب احنا فزعنا برضه. هنا حولك حواليك. ايه بديناها. هذا قبل يصير خويه من الحين بيتيم الوسخ. ما بيخسر التحدي. جست والله جاب فينا العيد يا ذياب. GG والله GG. اتوقع انك انت رحت من هنا. لقيت. ايوه كفو كفو. اي لا جست بموت. اوه diamond. جست خل ال diamond عندك خويك. وينك تعال. خويك. ارجع ارجع. والله باعني ب diamond ابوي. باعك ب diamond. اوه diamond. تعال تعال تعال. نسمم اسحب عليه اسحب عليه. صرصور اسحب عليه. جست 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 جست. الله يرحم والديك الله يرحمك. هو عضته خفيفة. جمع موسي وينك؟ تعال جمع 5. ما عليك ما عليك ما اموت. جيب 16 واحد ما في gold في ال Nether. معي والله معي 24. ما راح يفيدكم، لازم تخشون ال Nether. طيب نسوي بوابه ونروح لك على السريع. والله شوف ما لها الا كذا، تبون نبي fire resist ما لها الا كذا. اي جست الله يا جست جست الله ينكم. هذا بيجيب فينا العيد ذا من ماشي معه خلاص. والله جد يا اخوان ما في gold في ال Nether. ابي لافا ابي لافا ولا حبه gold. اذا لقيت لافا بجيك لافا بجيك لافا بجيك. شكلي والله بودع انا جست جيمر. قاعد اسمع لافا. تعال جست جيمر عندي. فكيت ال shift تعال. ترى انا عندي shift. اتوقع انه يمين. لا لا يسار هنا. اي هذه. وينها؟ جست نندفن تحت اللافا ما له داعي. هذا اللي فراني في زمن ذياب. يا عيال هذا بيذبحني ذا. يلا يلا جنب كسر كسر. okay معي 23 gold. ما سوي flint. وين حقين المقايض الله ياخذهم؟ توهم يلحقوني 5 صفقوني. يلا جست جيمر يلا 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 مشينا. let's go let's go let's go. جيناك يا ذياب مرحبا. جيناك ب gold من مطبوخ. هذا ذياب هذا ذياب. nice فاز علي الله يحرمني منها. والله gold مو مطبوخ. ثواني خلينا نمشي. ورع ورع لقيت ورع يعطي صح؟ ورع يعطي. لا يسرق. حرامي ذا حرامي. طيب شكله وانا ابوك يا كلب. والله كلهم عاديين مو لقيت ذا قلعه هنا ذياب. هنا ذياب لقيته. ول تعال تعال انت، انا ما بيك انت، تعال ابلع. انا شوف اعطاني شيء ذا. انا ضمنت potion واحد بس انه مو ب splash. ها تعال هي مدير. 27 ثانية 27 ثانية. مدير تعال، قاعد ينحاش مني. تعال يا الكلب، تعال خذ بسرعة بسرعة. 27 ثانية. كم خليني اشيل اغراضي. 27 ثانية. خلاص 15 ثانية. بيعطيني بيتقايض معي بيتقايض. okay fire resistance، واحد ينشرب واحد splash. جلد الله ياخذه يا رب. اخر ثواني اخر ثواني تكفى، ارجوك ارجوك ارجوك. جلد والله لا اذبحك والله لا اذبحك. خلاص خلاص اصبر انا عاقد عليه. فكنا فعولي كل والله ما اروح العالم العادي الا انا ذابحك. لا هلا والله يا الشبيب، اخباركم؟ يا هلا يا هلا يا اخوان. ترى معي gold زيادة، في حد يبي؟ لا ما يفي. طيب ال bow ما عندنا arrows. nice، سويت لي rod عشان اتهاوش معه. ستة بس يبي لنا شو اسمه. معكم string؟ معكم string لي؟ خذ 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 ها خذ. okay تبغى لازم نضمن infinity ترى. بس infinity ما عندنا ولا؟ نطور bow لما يجيك infinity. والله اضغط الزر ذا، اضغط الزر ذا. دقيقة خلينا نسوي bow. دقيقة سويت ال bow، نجي هنا نضغط الزر عشان يجينا level بسرعة. كاننا اخذنا ال button وحطينا تحت. طيب الان خلونا نشوف التطويرات اللي عندنا. punch 2 ما نحتاج punch 2. protection IV nice. ابو كلب infinity infinity يا عيال. والله infinity. كفو كفو كفو. انا شكلي بطور unbreaking 3. لا تطور، لا تطورون يا اغبياء يا عيال. سووا لكم شغلات level واحد وبعض الاشياء. smite IV، smite IV افضل صح؟ ما ادري شنو ينفع معه عادل، ما ادري هل هو يعتبر زي ال wither boss وذول سمايتي فيهم كويس ولا لا؟ دقيقة بروح اسال او بجي. رح شوف، رح شوف. دقيقة اخاف تروح وما تجي. اي والله. infinity كفو والله كفو يا ولد. اليوم كله ابو كلب التطويرات ما يطلع IV، تلاحظ انت؟ والله شوفوا كيف يا عيال ما يطلع حرفيا ما يطلع. ليش ما ضمنت IV انت؟ انا ضمنت IV. انا ضمنت بس ابي IV. يطلق هو متفجرات. دقيقة خلينا نروح اساله. لا ما يطلق ما يطلق يا عيال من الحين ما طلع IV. والله العظيم قاعد اطور، والله العظيم انا قاعد اطور على protection 3، ما ادري ايش اسوي، والله ما ادري ايش اسوي. لقيته اخيرا. ما بغينا يا حيوان ذي. يلا يا عيال انا استعديت نفسيا ومعنويا. انا والله يا اخوان لا نفسيا ولا معنويا. انا والله يا اخوان ال boot حقتي unbreaking بس. دقيقة مين شال البيت ذا؟ الله يرحم والديكم، قضت الكوبستونات، قضت الكوبستونات. ديام هذا انت صح اللي اي بيت البيت ذا. معكم arrows؟ اي معي. اديني حبة واحدة. امسك. يا حظي يا معفن صدق. دقيقة وين الدرع حقي؟ nice. انا سمعت عندي بس هي الوحيدة protection IV بس، باقي يا ابو كلب. يا اخوان الدرع هنا في الزبالة، الله باخذه. okay خلصنا، وكيف الحال يا شباب؟ جاهزين؟ كلنا معنا شيلدات ومعنا ال bow وال arrows. طبعا راح نروح مكان بعيد لانه ما ودنا يفجر المقر حقنا. طبعا يا شباب انا راح اكتب command، ولكن ايش رايكم ما حد يكتبه لانه راح يرسم على طول في المكان نفسه. انت اكتب انت. يلا انا بكتبه بس بكتبه في البحر. طيب بخليه في البحر شويتين، اصبروا برسم هنا. okay يا ساتر يا ستار. 1 2 3. يا عيال يا عيال هذو عنده عيال عم، شوفونه هذا عيال عمه بس gamer. عيال تركيز عيال عمه. اول شيء عيال عمه قاعد احاول اركز على كل شيء، قاعد ادمج، هو قاعد يتدمج. اطلع من البحر يا فاشل. بروح اطقه. شبح اصبر. ايه تعال اقطع شكله. يا عيال دفيته كي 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 ول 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 يا جاني boot. عيال هم يتحرك عشان في البحر. nice رجية عادل. اي والله nice رجية. اي خفاش ورع بتطلع انت من الماء استفدت ها؟ لا عادل لا كميلك طلع رجع يا الربع انحشوا. ايوه كي دياب GG. حقت علي البعير ول مع speed 2 حط بلوكات. عادل يا اجرب صفقني ذا. دقيقة بمزحك وخر تعال وخر يا اخوي وخر. والله حقد عليك البعير، حقد عليك. وخر تعال. يا رجال والله انه فاشل يا عيال، ما يضرب ما يضرب. انحاش. طيب قاعد اصد انا. أوه! يا ساتر. ول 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 كذا ول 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 كذا تركب لا، أنا لك ما ما يشغل يم- عادل. اي عادل. فاشل ما يضرب، فاشل ما يضرب. ما سويتو ما سويتو. تعال هني يا الربع يا شباب شباب، هذاك مع axe يضرب يكسر الدرع. ايه بيضرب بالمويه. طيب سويت له خديعة يا عيال. اوه Just ايش صار؟ ما ادري ايش صار. يلا يرحم والديكم طبوا عليه، شيكم خايفين. شكلكم خايفين؟ انا طبيت انا متت. دي انا قاعد يكسر. جربوه من يا تكفون، انا ما مالي ذنب. تعال يا فاشل، ابلع ابلع اجلد ابلع اجلده. ابلع. طلع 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 من بيته، طلع من بيته يا عيال. يا عيال بزرينة هذا اطول مني. سلامات. جوني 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 زعلان على مين؟ جوني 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 يا فاشل. وين Herobrine الحين؟ عندي شوفوا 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 البزر عندي، شوفوا موت. شوفوا. دقيقة دقيقة بروح اشوف ذاك bow، ال bow حقه ذا وشو؟ اوه حلو ال bow. لا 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 لا. يا متو ولا باقي؟ والله امطار وخير وبركة. اوف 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 شوف الاشجار، حقي في المويه، ليش ما يحقد على Just؟ ليش يحقد شوف على- الاشجار. عادل عادل دقيقة. جايك يعني الوصل لا ما يبي Just Gamer وين يجيني أنا وين بس. وين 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 راح؟ طب حالي بالمويه. وين راح؟ هي هنا. باعوا كثير. ول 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 bow bow bow، كلنا bow كلنا bow يا عيال. bow bow ما يجي شيء، ما يجي شيء، ما يجي شيء، ما يجي شيء. والله انه بزر. لا قاعد يدمج، قاعد يدمج انا في ال bow. ايوه باقي نص يا شباب، باقي نص، نقدر نص نص. Just Gamer قلب سباحي. معلش Just Gamer جبت. امزح والله اني اقسم. اي هذا راي يا ابوي، ترك زومبي انت ضرب واحدة تموت تنقلع. تقطع بالتحقيق. والله جيبي جاست طبح عليه. ول ول عصب عصب عصب. يا لا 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 خلني في حالي. Just Gamer يا لازم تموتون، ما يصير كذا. بموت أنا. شيك انت يا بطب عليه سباحي. تعال تعال يا noob، ابلع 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 ايه عليك. ابلع ابلع، بيموت بيموت بيموت، قرب يموت قرب يموت. noob انا اوه أوه. لا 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 لا. okay يقطع شكله، يقطع شكله. هذه كلهم ضربات في الاخير النص ي heal شكله. إيه. شكله heal. بطب له طب له مرة ثانية. اوه الثاني هي مرة ثانية. تعال تعال، قاعد اضربه من تحت، قاعد اضرب من رجله. اوه اضرب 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 يا فاشل. مت يا noob مت. كلنا عليك كلنا. yep انحش انحش انحش. اضرب. اوه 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 لعب فيني. ما بقى شيء ما بقى شيء ما بقى شيء يا كلنا كلنا. yep يلا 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 يلا. مطوع مطوع. انت هذا ايش تبي؟ حق ايش يبي ذا؟ ما ذياب. يا Just Gamer بموت. Just Gamer Just Gamer Just Gamer سعد. والله طقطق علي يا عيال. موتين انا موتين تراني. Just Gamer تبي Just Gamer باقي شوي يموت. تعال تعال تعالوا. مات. رجع انا برسبوننا. كذاب. اي والله برسبوننا. heal heal والله heal والله heal. لا والله heal. لا ربع ربع. ايوه ربع بس. دسته easy دسته دسته مات دسته. دقيقة دقيقة. شاطب يا عيال عمنا ليش ما يموتون؟ ابلع ابلع ابلع. بموت بموت يا الربع. انتصرنا خلاص. اصبر هذا السكن ليش هذا يدخل في الارض؟ oh my God. ايه ابلع يا سكني. Just Gamer هو ذياب هو الخسران. ها على كيف كلنا متنا مرتين مرتين. كلنا تعادلنا مرتين. حتى انت Just Gamer؟ ايه اجل اجل الحمد لله. اقول لك مرة خل Just Gamer يموت وانت تروح تفزع له. طيب نظروني شباب نظروني. لا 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 دقيقة يتضربون. لا يا شباب test test خلينا نشوف يتضربون. كي كي okay انا مالي شغل. خل سنارة سنارة ارجع لحالك اترسمنت انت لحالك ما لنا شغل. والله يا عيال. مع السلامة يا شباب، يعطيكم العافية على المشاهده. كان معكم عادل، قنوات الشباب موجود description. نراكم في حلقة ثانيه، السلام عليكم.